אזרחי ישראל כולם מחויבים לכבד את החוק. אנחנו לא נקבל התפרעויות, לא ברמת הגולן ולא ביהודה ושומרון. ندعي الشباب من يركا من المنطقة كلها النزول إلى تسومة ياسين العياضية، شارع عكا صفد، الشارع مسكر حتى ناخذ تلفون من مشايخنا في جولان انه انسحبوا. اجوا بدهم يحتلوا الاراضي، جايبين قوات، جايبين جرافات، جايبين غرازات بامر مشايخنا، كل نسيب تواجد ناس باراضيها، ندافع عن اراضينا كيف تعودنا.